ولدي 3 خلاصات أود أن أعرضها أمامكم. قد تعجب البعض، قد تستفز البعض الآخر، قد يرى فيها البعض الثالث ربما خروجا عن السرب، ولكن هذه هي حصاد تجربة بهذا المعنى. الخلاصة الأولى: لا مسار تفاوضي يمكن أن يفضي إلى دولة فلسطينية، وبالتالي أي تفكير في أي رؤية في أي برنامج حل الدولتين، دولة عبر مسار تفاوضي مع هذا العدو، أعتقد أن هذا رهان خائب، رهان جرب مرات عديدة. وأعتقد أن ما جرى في إسرائيل من تحولات ومن تطورات في بنيتها وتكوينها وأيديولوجيتها يجعل هذا الخيار خيارا غير مطروح على الإطلاق. الملاحظة الثانية: لا حوار ولا مصالحة ولا وحدة وطنية بوجود عباس وخليفته. وبالتالي التعلق بحبال الهواء الواهية والرهان على أن الرئيس سيستيقظ ذات صباح جميل على أهمية الحوار والمصالحة هو رهان خائب بهذا المعنى. وأضيف إلى ذلك أنني كما قال الأستاذ منير شفيق، بس مع بعض التعديل، أنا لا أعرف ثورة كانت موحدة بما فيها الثورات الأكثر إلهاما لثورتنا الفلسطينية، وبعني الثورة الفيتنامية. طب ما نصف فيتنام أرضا وشعبا كانوا عملاء للأمريكان، كانوا بيشتغلوا مع الأمريكان، ما هم يتعلقوا بالهليكوبتر من فوق السفارة، خذونا معكم. مئات الألوف إذا مش ملايين كانوا متعاونين مع الأمريكان. وين الوحدة كانت في فيتنام؟ كان في فيتنام الشيوعية الشمالية، وفي ثوار الفيت كونغ، والبقايا كانوا زي خلان عيني. الجزائر، قديش الجزائر أخذت معها لما طلعت فرنسا، أخذت معها لما طلعت من الجزائر؟ هلا في صديقي الدكتور أمجد قال لي 1,000,000، وهلا هم اللي الآباء المؤسسين للجالية الجزائرية في فرنسا. ماو تسي تونغ اللي احنا كنا نروح نبعث بعثات تتدرب عنده. طب ما شو قصة تايوان والصين؟ ما هي ببساطة تشان كاي تشيك اللي كان منشق عن الثورة الصينية، واللي بعد ما هزم في البر الرئيسي ذهب إلى تايوان، ومنذ ذلك الحين تايوان خنجر في خاصرة الصين الشعبية. نعد كمان، نحكي عن كوبا وخليج الخنازير، وعن جماعة باتيستا اللي هلأ في ميامي، أحفاده في ميامي، قلعة من قلاع اليمين المتطرف. ولا يكف عن التآمر على مش بس على كوبا، وعلى فنزويلا، وعلى نيكاراغوا، وعلى كل نفس ثوري في القارة اللاتينية. أنا شخصيا، وكنت شغوفا في صغري بالقراءة عن هذه الثورات، أنا لم أعرف ثورة واحدة أنجزت وحدة وطنية. إحنا عندنا مشكلة في رومانسية عربية في مسألة الوحدة، وكلما أكثرنا من الحديث عن الوحدة كلما ازددنا انقساما بهذا المعنى. وعلينا ألا نضيع الوقت في مطاردة خيط الدخان، وألا نعلق جهودنا وإمكانياتنا وطاقاتنا بانتظار هذه اللحظة التي لن تأتي. علينا أن نصرف هذا الجهد في مكان آخر، في مكان يمكننا في نهاية المطاف من مزاحمة هذه السلطة، من مزاحمة هذه القيادة على الشرعية. لم يبقى من الشرعية الفلسطينية سوى ختم. هم لا يريدونك في المنظمة ولا يريدونك في السلطة، وهم أبعدوا فتح وأبعدوا الفصائل وأبعدوا حماس وكل من له علاقة بالعمل الوطني الفلسطيني. وبعدين بالأخير بيجي يقول لك إحنا الشرعية، ومنظمة التحرير هي الممثل الشرعي الوحيد. وحذاري إنك تعمل أي شيء في الدنيا حتى لا تتهم بأنك بدك تعمل إطار موازي ولا بديل وإلى آخره. راقدين على الختم ومانعين أي حركة بهذا المعنى، وإحنا معطينهم هذا البريفيليج
احنا عاطينهم اياه. دائما لما بنتحرك لا احنا بدناش هيك، ما حد يفهمنا غلط، ما حدا مش عارف ابصر ايش، لا احنا المطلوب الان اكثر من اي وقت مضى خلق كتلة فلسطينية قوية، جبهة فلسطينية عريضة متحدة تزاحم هذه القيادة على الشرعية. هذا المطلوب الآن. استيقظوا بعدين، هذا الضغط جاب نتيجة بعدين، جنحوا للحوار بعدين، قبلوا بالمصالحة بعدين، أهلا وسهلا بنشوف بعديها. بس أنا في رأيي كمان لازم يكون في حساب. اللي ما هزته سنتين من حرب التطويق والتطهير والإبادة لن يهز شيء في العالم. اللي ما هزته الاستباحة اليومية للضفة الغربية لن يستيقظ يوما إلى الأولويات الوطنية. من يشاهد ما يجري في القدس وفي مقدساتها ولا يستشعر الحاجة لوحدة وطنية بدناش إياه. باختصار شديد هذا الحال. خلينا نوصف الأمور ونسميها كما هي. المسؤول عن تعطيل الوحدة الفلسطينية على الأقل منذ 7 أكتوبر لليوم هو المقاطعة في رام الله، وعن سبق الترصد والإصرار وضمن خطة. وما يجري الآن بالذات بعد وقف إطلاق النار من عملية تكييف وإعادة تكييف للسلطة وفقا لقواعد دفتر الشروط الأمريكية والإسرائيلية، أعتقد أنه خطير وخطير جدا. وهذا بالتالي إحنا عم نتباعد مش عم نتقارب. الجماعة عم بيذهبوا بعيدا في اتجاه التماهي مع المشروع الإسرائيلي والأمريكي ومع مخرجات الحل الإسرائيلي والأمريكي. وأنا لا أستبعد في أي حال من الأحوال أن يقبل هذا القوم بدولة على حدود رام الله والبيرة. لذلك أنا في رأيي خلينا نفكر شو بدنا نعمل، كيف يمكن أن ندرأ الكارثة، كيف أن يمكن أن نجمع كل هذه الطاقات، أن نفجرها، أن نوحدها دون ما انتظار لبكين 2، للقاهرة 10، للدوحة 5، الجزائر 19. بكفي يعني، بكفي. هذا مسار أعتقد أنه يعني بات الحديث فيه ضرب من العبث، وإحنا اللي بندفع الثمن، والقضية الفلسطينية هي اللي بتدفع الثمن مش هم. هم مرتاحين، هم مرتاحين بهذا المعنى، الشرعية بإيدهم، الختم عندهم، ولا حدا بفكر حتى ينازعهم عليها. مطلوب إنشاء قطب فلسطيني ثاني. القطب موجود ونسمي الأشياء بأسمائها. حماس هي القطب الثاني، حماس هي العمود الفقري الثاني. إذا كانت فتح كانت العمود الفقري الأول، فحماس هي العمود الفقري الثاني. لكن حماس وحدها لا يمكن أن تكون قطبا، وغير مقبول لها أن تكون قطبا، وغير مسموح لها أن تكون قطبا. ولذلك يجب توسيع الدائرة، توسيع الدائرة بأوسع اصطفاف وطني، فصائل، على مؤتمرات، على مبادرات، على اتحادات، على منظمات شعبية، على شخصيات مستقلة. هذا هو عنوان الشعب الفلسطيني. بدنا عنوان ثاني يقول للعالم كله أن العنوان الأول لا يمثلنا، وأن ما يصدر عنه من مواقف ومن قرارات ومن سياسات لا تعبر عن مصلحة الشعب الفلسطيني الذي يصطف بغالبيته العظمى حول هذا الخيار، خيار المقاومة بأشكالها المختلفة. طبعا بأشكالها المختلفة، وموضوع المقاومة بده نقاش، لأنه إحنا كمان بدنا مقاومة يتمكن الشعب الفلسطيني من احتمال نتائجها، باعتبار أن الأولوية الأولى لنا هي الحفاظ على بقاء الشعب الفلسطيني فوق أرضه وعلى أرضه وفي وطنه. هذه نقطة أعتقد أنها جوهرية. الخلاصة الثالثة يعني جزئية. لا أمل في وحدة اليسار الفلسطيني. يعني هذه على البيعة. يعني أنا على الأقل تابعت شخصيا أول اشتباك عملته الجبهة الشعبية لإصلاح منظمة التحرير الفلسطينية في المجلس الوطني ال16. أستاذ صلاح إذا سمعني، الدورة 16 في الجزائر 1983. ومنذ ذلك التاريخ حتى اليوم احنا بنحكي عن الإصلاح، وكلما أكثرنا من الحديث عن الإصلاح ازدادت المنظمة خرابا. وأنا أيضا كنت متورطا في أول مشروع لوحدة اليسار الفلسطيني، التحالف الديمقراطي، وأنا من صغت وثائقه في ذلك الزمن بال84 85. ومنذ 40 عام لليوم واليسار بتنحنح
بده يتوحد، وعند أول انتخابات بيجتمع وبيختلفوا رقم 1 لمين ورقم 2 لمين ورقم 3 لمين، وما فيش وحدة يسار. خلينا نفكر برا الصندوق في هذا الموضوع. هذا كله فاصل قصير، نعود بعده للحديث عن موضوعنا. أنا بعتقد السؤال الأهم مش دور الفلسطينيو الخارج في صناعة القرار الفلسطيني. صناعة القرار بده مؤسسات. وين المؤسسات؟ أين ينتج القرار الفلسطيني؟ حدا يقول لي وين ينتج القرار الفلسطيني؟ في ترويكا متحكمة بالأمور في رام الله، هي التي تنتج القرار. وإن أرادت أن تستشير أحد أو أن تستلهم من أحد فهو ليس فلسطينيا بالضرورة. هي الأطراف الإقليمية والدولية الراعية والحاملة والحاضنة وإلى آخره. في عملية تغييب، في عملية مصادرة، وبالتالي الأدق أن نقول دور فلسطينيو الخارج في تخليق مؤسسات صنع القرار الوطني الفلسطيني، وهذه بتصير مهمة الخارج والداخل، مهمتنا جميعا وليس مهمة جزء واحد من الشعب الفلسطيني. هذه نقطة ثانية. النقطة الثالثة، وأنا بطلع على الوجوه الكريمة والطيبة في هذه القاعة، يعني أشعر بامتنان شديد للمؤتمر الشعبي الفلسطيني الخارج على قدرته على جمع كل هذه الشخصيات من كل الأماكن، من الشتات، من الداخل 48، غزة، الضفة، إلى آخر العالم العربي. وبين هاي المجموعة يعني أنا على الأقل بقدر أسمي 20 شخص من هذه المجموعة من أفضل العقول الفلسطينية الأكاديمية والثقافية والفكرية على الإطلاق، يعني على الإطلاق. هيك. شو الخلاصة اللي بدي أصلها أنا بهذا المعنى؟ ما حدا يقول لنا في هاي القاعة شو لازم ينعمل. السؤال لازم يكون شو فينا إحنا نعمل، اللي في القاعة، مش حدا ثاني. إحنا اللي في القاعة. المؤتمرات الثلاثة ممثلة، شخصيات من كل الأصقاع موجودة، مفكرين ومثقفين ومؤلفين وباحثين وإعلاميين موجودين. إن لم تفعلوا أنتم ما يتعين فعله فلن ينجح أحد في فعل شيء. قولا واحدا، هذا ليس مؤتمرا عاديا. أعتقد أن هذا المؤتمر قطع شوطا طويلا في جمع نخبة يقع على كاهلها مسؤولية الإجابة على سؤال ما العمل، وليست المسؤولية النظرية بل والعملية كذلك. أنتم النشطاء، وأنتم المثقفون، وأنتم المفكرون، وأنتم الرجال، وأنتم النساء، وأنتم الشباب. أعتقد أن هذا المؤتمر جدير به أن يجيب على سؤال ما العمل من خلال تكليف نفسه وأعضائه بتقديم خريطة الطريق والبدء والشروع في تنفيذه. قرب يعني معك 3 دقائق. طب بعض المقترحات العملية. أنا بعتقد يعني محزن أن نخرج من هنا ب3 مؤتمرات، وأنا أرسم 3 سيناريوهات للعلاقة بين المؤتمرات ال3. سيناريو الاندماج، سيناريو وسط مكتب تنفيذي مشترك، وأضعف الإيمان التنسيق. أضعف الإيمان، وأنا لست مع أضعف الإيمان. اللحظة الفلسطينية بدهاش أضعف الإيمان، بدها أقوى الإيمان. وإذا كان من الصعب الاندماج الكلي والفوري والقريب والوشيك، وأنا مش شايف في سبب يحول دون ذلك يعني إلا حسابات أخرى يعني، بس مش حسابات المنطق والمصلحة العليا وإلى آخره. أنا بعتقد لا أقل من مكتب تنفيذي مشترك يجمع المؤتمرات ال3 بعدد. في مؤتمرات أخرى موجودة هنا في أمريكا اللاتينية، في أوروبا، في شخصيات مستقلة. لماذا لا نخرج بنقطة عملية؟ لماذا لا نفكر هذه المؤتمرات ال3 بوكالة فلسطينية عالمية؟ وكالة فلسطينية عالمية بهذا المعنى ترعى مسألة الشتات بشكل خاص وتفعيل دور الشتات بشكل خاص. أعتقد أن هذا الأمر في أيدينا. من الصبح لهلا وإحنا بنحكي عن رؤية استراتيجية، برنامج. طب أنا إذا بدي أكلف حدا، إذا أنا صاحب قرار فلسطيني وبدي أكلف حدا يعمل لي الرؤية والاستراتيجية له،
مش حكلف عدد آخر كثير من خارج هاي القاعة. في هاي القاعة فيها من يمكن أن ينتج هذا الكلام. الأخوة القائمين على المؤتمر يجمعوهم، كلفوهم، فيها 15-20 شخصية هنا وازنة، من أمريكا ومن هون ومن هون، أكاديميين وسياسيين ومثقفين وإعلاميين والى آخره، لنشرع في وضع هذا الموضوع ولنطرحها للنقاش العام، للنقاش الوطني. بلاش تضلها أسئلة مغمغة وعائمة وحائرة وبلا جواب وإلى آخره. ليش بنخطو خطوة عملية إلى الأمام؟ وإذا في آخرين ممكن يشاركوا أهلا وسهلا، لما لا؟ لما لا؟ النقطة الثالثة، وهذا بعيدني اللي حكى الأستاذ وضاح خنفر، يعني إنه هل المجتمع الفلسطيني قادر على تنظيم نفسه وإنتاج أطر فوق فصائلية؟ نعم. وأنا رأيي نقطة البدء من هون، نقطة البدء من هاي القاعة، مش من محل ثاني. نصف نقعد نكلف بعض، نشوف شو بدنا نعمل، نسمي الأشياء بأسمائها، هاي لجنة لكذا، هاي لجنة لكذا، هاي لجنة بين المؤتمرات الثلاث الأربعة الخمسة إلى آخره، ونبلش من هون. نبلش من هون، مش حتى نيجي في المؤتمر الجاي ونلاقي حالنا. أبدعت معك دقيقة. في نقطة واحدة. عرض الأستاذ معين الطاهر فكرة المجتمع الافتراضي. ذكرتني الفكرة بمشروع عرض علي قبل 20 سنة من سيدة بتعرفوها كلكم أكيد، الدكتورة كرمن نابلسي. اجت مع جامعة أكسفورد بمشروع تعمل مابينج، خريطة للجاليات الانتشار الفلسطيني، وتتعرف على السيفيك نيدز اند ستراكشر فور ذا بالستينيانز. وصارت عملنا ب 35 جالية. من يوميها انا وصلت لخلاصتين، انه الشعب الفلسطيني ينسي منظمة التحرير. لانه لما كنا نعمل تاون هول ميتينجز للناس، مين ممثلك الشرعي الوحيد؟ ما بعرفش. عمرك شفت حدا من منظمة التحرير؟ حدا حكى معك من منظمة التحرير؟ حدا اتصل فيك من منظمة التحرير؟ معوش خبر. ومن يوميها ادركت ان الاسلام السياسي الفلسطيني بدعم من الاسلام السياسي العربي يكاد يكون له الكلمة العليا في كل الجاليات الفلسطينية وتقريبا بلا استثناء. الجزء الآخر من المشروع الذي دفن بالصمت، ما حدا قال هلأ وبدناش، بس الكل صمت، يعني اللي هي فكرة تسجيل الفلسطينيين، إنشاء مواقع إلكترونية متطورة يستطيع الفلسطيني أن يسجل نفسه عليها ويحط الديتيلز تبعته والكونتاكس تبعته على هذا الموقع الإلكتروني، وشيئا فشيئا بصير في داتا بيس هائلة. ليش هذا الموضوع مهم يا إخوان؟ وليش في ضرورة الآن لإحيائه؟ هذا مهم لما بكرة البي بي سي بتطلع تقرير زي الزفت عن غزة، بدل ما نبعث 10 15 20 رسالة من لندن، رسالة لهذا المجتمع الافتراضي تأخذ منا 5 دقائق، ممكن تصلهم 100,000 رسالة للبي بي سي بدل ما تصل 4 أو 5 رسائل للبي بي سي. لذلك أنا بعتقد هذه الفكرة الآن يجب التفكير فيها. وأنا بقترح إنشاء لجنة من 3-4 شخصيات يعني سياسية وطنية محترمة مجمع عليها، من 3-4 رجال أعمال مقتدرين ممكن يمولوا مشروع بهذا الحجم. والنقطة الثالثة يعني أو المكون الثالث 4-5 شباب من الاي تي العباقرة، وعندنا كثير منهم الآن، اللي يعملوا لنا بورتل مرتب ونبدأ تسجيل عملية. كيف بنسجل للانتخابات؟ وهلا معظم الانتخابات صارت إلكترونية وعن بعد. تسجيل الفلسطينيين في الشتات، بدءا بالشتات بس لا بأس كمان في الداخل. لفت انتباهي امبارح يعني وانا بقرا باستطلاع خليل الشقاقي عن الاخير، انه لما سالوا الفلسطينيين انه هل تؤيد عباس لانه الغى الانتخابات عشان القدس، طبعا 70% قالوا لا، وهذا ذريعه مش سبب. طب شو حلولكم لمشاركه سكان القدس؟ الغالبيه العظمى قالت تصويت الكتروني، ما هلا الناس بتصوت الكترونيا وبنعمل انتخابات بهذا المعنى. أنا بدي أكتفي بهذا القدر، وإذا في شغلات بحكيها بهذا الموضوع، بس أنا بقول هذا الموضوع يجب أن يستثمر به وأن يعمل عليه. وأنا بعتقد من هذه القاعة أيضا
يمكن أن يصدر عنا مبادرة عملية، كرة ثلج تبدأ تتدحرج إلى أن ننتهي إلى بناء مجتمع فلسطيني قادر على التواصل والتحرك ككتلة والتفاعل ككتلة. والآن شكرا للتكنولوجيا التي تجعل ذلك أمرا ممكنا.